السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد على قناتكم سوفت وير بالعربي. موضوع اليوم مهم ومفيد جدا خاصة لأصحاب الأجهزة الضعيفة الذين يعانون من بطء في أجهزتهم أثناء تشغيل لعبة أو حتى أثناء الاستخدام العادي، أو ممكن أن يعاني من هذا المشكل أيضا أصحاب الأجهزة المتوسطة والجيدة. فهذا الشرح سيكون حلا مثاليا لتسريع النظام والتخلص من كل مشاكل التقطيع أثناء التصفح أو أثناء تشغيل الألعاب أو البرامج، فقط بخطوات بسيطة سنعدل في الإعدادات فقط. لن نحتاج لا برامج ولا أي شيء آخر. فقط قبل أن نبدأ أطلب منكم دعم هذا الفيديو بلايك، واشتركوا في القناة إذا كنتم غير مشتركين، لأننا نقدم محتوى مفيد وبشكل مستمر. وننطلق في الشرح. أول خطوة سنقوم بها سنقوم بالدخول إلى تاسك مانجر. سنذهب إلى هنا ونقوم بعمل كليك يمين، ثم نضغط على تاسك مانجر بهذا الشكل، ثم ندخل على ستارت اب. وهنا سنجد مجموعة من البرامج المثبتة على الجهاز والتي تشتغل تلقائيا بمجرد اشتغال الجهاز، وهذا ما سيسبب استهلاك كبير في موارد الجهاز. يعني أنك ستحس ببطء شديد في الجهاز حتى وإن كنت على سطح المكتب، يعني بدون أن تفعل أي شيء، لأن هذه البرامج أصلا هي تشتغل في الخلفية وتستهلك موارد الجهاز يعني بشكل كبير. فكل ما علينا فعله سنقوم بإلغاء الاشتغال التلقائي لهذه التطبيقات بهذا الشكل. مثلا سنريد إلغاء اشتغال هذا التطبيق، سنقوم بعمل disable بهذا الشكل. التطبيق الثاني disable، ونقوم بإلغائها جميعا. ثاني خطوة معنا سنقوم بالذهاب إلى Control Panel بهذا الشكل وسندخل عليه. بعدها سندخل على System and Security. بعدها سندخل إلى Power Options، وهنا يجب علينا تبديل الخيار ووضعه في High Performance. وهذا الخيار يأتي مبدئيا على Balanced لأنه لا ينفع كثيرا الأجهزة، يعني أجهزة اللابتوب، وذلك للمحافظة على البطارية طبعا. لكن بالنسبة للأجهزة المكتبية فلا شيء يمنعك من وضعها على High Performance. الآن سنخرج. ثالث خطوة سنذهب إلى الإعدادات بهذا الشكل. بعدها سندخل على Personalization. بعدها ندخل على Colors. هنا لدينا خيار Transparency Effect، يعني التأثير الضبابي أو الشفافية. كما ترون على اليسار هنا في هذه اللوحة لدينا تأثير ضبابي. عند إلغائها بهذا الشكل كما ترون سيذهب التأثير. هذا الخيار هو غير مؤثر نوعا ما، لكن على الأجهزة الضعيفة سيؤثر بالفعل لأنه يستهلك القليل من الرامات. بالنسبة للخطوة الرابعة فهي خاصة بتشغيل الألعاب. سنذهب إلى الإعدادات مرة ثانية وسندخل على Gaming، وبعد ذلك سنقوم بإلغاء Xbox Game Bar الخاصة بالتسجيل، ثم نتجه إلى Game Mode بهذا الشكل. وهذا الخيار الذي عليه جدل كبير، يعني هناك من يقولون أن يجب عليك تفعيل الجيمنج مود حتى تحصل على أداء أفضل، وهناك من يقول عليك إطفاؤه، لكن عن تجربة شخصية فعلا يجب عليك إطفاء هذا الخيار، سيمنحك ثباتا وفريمات أكثر. الخطوة الخامسة وهي خطوة مهمة جدا وستحدث فرقا كبيرا. سنتجه إلى هذا الحاسوب This PC بهذا الشكل، ثم نقوم بالضغط على Properties، ثم Advanced System Settings، بعد ذلك Settings، ثم نقوم بإلغاء هذا الخيار Show Thumbnails. وهذا الخيار سأقوم بشرحه لكم. مثلا سنذهب على مدير الملفات بهذا الشكل. كما ترون لدينا ملفات وتظهر صور صغيرة بداخلها، وهذا ما يعيق أو يجعل التنقل بين الملفات أبطأ بالنسبة للأجهزة الضعيفة التي تحتوي على هارد ديسك ميكانيكي ورامات قليلة. لذا كل ما علينا فعله سنقوم بإلغاء خيار Show Thumbnails، ثم نقوم بعمل Apply. وكما ترون ذهبت الصور المصغرة من الملفات، مما سيجعل التنقل بين الملفات أسرع وأسرع. ثم نقوم بعمل OK. سادس خطوة معنا سنذهب إلى قرص السي أو القرص الذي ثبتتم فيه النظام بهذا الشكل، ونقوم بعمل كليك يمين، ثم نقوم بعمل Properties. بعد ذلك سنقوم بعمل Disk Clean Up حتى ننظف الملفات المتراكمة والتي ليس لها يعني أي دور. هنا سنترك كل شيء كما هو، لكن نتأكد من أن خيار Thumbnails مفعل بهذا الشكل، ثم نقوم بعمل Clean Up System Files. هذه العملية ستأخذ وقت أطول في Windows 7. بعد ذلك سنقوم بعمل OK. Delete Files وننتظر.
انتهت العملية، سنقوم بالخروج. الخطوة السابعة وهي خطوة مهمة أيضا، وهي تحديث إصدار الويندوز. سنذهب إلى الإعدادات بهذا الشكل، ثم نذهب إلى Update and Security، وهنا ستجدون زر الأبديت ستقومون بالضغط عليه. أنا قمت بتعطيل خاصية التحديث لأغراض شخصية لأني أريد الاستقرار على نسخة ما. لكن هناك نقطة مهمة، قد يواجه البعض مشاكل أثناء عمل الأبديت، يعني مثلا أثناء الانتقال إلى نسخة، يعني مثلا نسخة 18.03 إلى نسخة 20H2، يعني أثناء الانتقال من نسخة إلى نسخة ثانية ممكن أن يواجه رسائل الخطأ مثل هذه، رسائل بالأحمر بهذا الشكل، أو يتوقف معه التحديث. لكن الحل سهل جدا، شرحته في فيديو سابق عبر أداة مايكروسوفت، حيث تمكنك هذه الأداة من إجراء التحديث بكل سلاسة وبدون مشاكل. رابط الفيديو موضوع في صندوق الوصف، بالإضافة إلى أنه سيظهر أمامكم الآن في الأعلى. ثامن خطوة خاصة لمستعملي ويندوز 10، لا أنصحكم بتاتا بتثبيت برامج الحماية المجانية، لأن هذه البرامج تشتغل في الخلفية وتستهلك الكثير من الموارد. وثانيا البرامج غير فعالة أمام الفيروسات تماما، يعني أنها ستعيق أداء الجهاز فقط. فأرى أن ويندوز ديفندر سيكفيكم. لا أقول بأن ويندوز ديفندر هو كافي، لكنه أحسن بكثير من البرامج المجانية، بالإضافة إلى أنه لا يستهلك موارد الجهاز. إذا كنتم تريدون برامج حماية فخياركم الوحيد هو اشتراء يعني برامج حماية مدفوعة، أو كحل ثانوي يمكنكم الاستقرار على ويندوز ديفندر وحذف جميع برامج الحماية المجانية. ومعنا تسع خطوة وآخر خطوة في هذا الفيديو، وهي تحديث كرت الشاشة إلى آخر إصدار. فهذا شيء مؤثر جدا في الألعاب خاصة. فيما يخص تحديث كرت الشاشة أو كيفية العثور على التحديث المناسب لكرت الشاشة الخاص بك، فقد شرحت ذلك في فيديو مفصل سابقا، سأترك لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف، وسيظهر كذلك أمامكم الآن في الأعلى. أظن أن الشرح كان بسيط ومفهوم للجميع وكان مفيد أيضا، لذا فتقديرا على جهودي لا تنسوا وضع لايك في هذا الفيديو، وإذا واجهتم أي مشاكل اكتبوا لي في التعليقات، ونلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله.